ايه اهلا وسهلا ومرحبا، ربي يحفظكم ان شاء الله يا ناس طيبة ويصبحكم بالربح والعافية. ان شاء الله. هذا هو وين؟ خير عليك. ايه خرطولوجي، مرحبا بك. ربي يحفظه ان شاء الله. اروح ابوي. اسعار اليوم سيارات، اسعار السيارات كاع اليوم اللي عنده حديده اليوم نقول السومه 37 مليون وفيها المساعد صح. وش فيها سبيق هذه؟ فيها ماستيك فوق. فيها قال لك كل هذاك العرصه تاع ال manteau هذيك طايحة عليها ما ادري. هاي طفي عليه التليفون برك من فضلك. هات لي رقم الهاتف هو الاول. 0782 0782 39 39 49 49 26. 26 وفيه raccord في ال pare-chocs. تبعني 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 هنا، غير اصبر التليفون هو التالي، التليفون نكملوا قبل هنا. فيها هذه ها هي وينه على برا، هذه منا لهنا، هذه هنا على برا، هنا الداخل ما كانش، هنا الداخل ما كانش. ها صح، هذه معناتها كي تجي عزيزي المشاهد كي راك تشوف فيها كيما هاك، اروح ليا قلب فوق هذا الشيء، فوق هذا الضريبة هذه ما درنا والو صح. السومه واش عطاوك فيها؟ 180. عطاو له 88 مليون، والبيع تاعها راه كان معول يبيع فيها ب 110 وكذا، ومن بعد قال له ودي لا لا، قال يا ودي راني محتاج دراهم شوية دراهم نبيع فيها محرك مرسيدس، قال لك 5 lignes turbo، 5 lignes من احسن المحركات. 89. قال لك ايه هذا المحرك وحده حاطينه ب 50 مليون، ماهوش هذا الاخر، في كروسه واحدة اخرى حاطينه ب 50 مليون، معناتها الكروسه نعطوها لكم باطل. هاي هذه تاع خوينا فيها محرك 5 lignes بال turbo، كلشي يمشي فيها تيربو كذا زقايق l'assister الندب. خلينا بالبراد، البراد الله يعاونه، اللي يحب يبرد يبرد في داره مصر، برد في الدار وكي يبرد الحال يخرج صح. l'annonce مش معاه يقلبوا فيها. هاي سهلة. السي الاخضر، السي الاخضر ياه، قال لك السي الاخضر العطر كي يجي كي يحضر يغيب الشيخ اللي من هيه، كي يحضر الماء يغيب التيمم. روح دي حاجتك بعدنا لهيه، روح. عطاوك 88 مليون وقال لكم البيعة ما زالت البيعة، وقال لكم حاجة الميكانيك ادي وين حبيت فيها. هذه الضريبة هنا ماهيش اللي ضارة، العظمة تاعها l'accident قال لكم بال garantie، numéro châssis بال garantie، سون كيونغ. اشتري وما تخافش عزيزي المشاهد، اشتري وما تخافش بال garantie. راك هنا في وسيلة تبيع وتبدل ولا تبيع؟ بيع. قال لكم بيع فيها سواد صح. كاينه هذه 72 70 مليون، هذه 70، هذيك 35 مليون، الطرولي عطاو 45 مليون صح. وراها عند دفله تصورها ولا بلاش؟ تصور ولا لا؟ وش عطاكم فيها؟ هذه عطاو له 62 مليون، ماهيش vitrée هذه، راها الاخر trois commercial، راهي في عين الدفله، اللي يحب يعيط له عليها راهي في عين الدفله ويبيع ويبدل. مولاها قال لكم نحوس نبدل بحاجة في l'essence. هاي طلع numéro ك ابويا، اروح افتح capot ووري لي، هات لي رقم الهاتف حبيبي. 0665 42 40 49 49. هاي الموتور باطا وصبيغه، موتور شباب الباطا زينة، قال لك موتور شباب la suspension. ايه امشي اختار اختار، روح وين تبغي، قال لك روح وين تبغي، كلش بال garantie. والطارفه يشري ولا ما يشريش طارفه؟ ما يشري لا طارفه لا. هاي قال لك ما تشري طارفه ما تجي يفرح، قال لك نعطيك garantie. هاي راه في الخميس، تحياتنا للناس الخميس. الصبيغه فيها هذا شوية في الباب شوية راك وراه هنا نخزر فيه. ايه باينة باينة، وفيها واحد الضريبة الفوق ما كانش اللي ضارة. هاي وعطاو 66 وقال لكم راها مازالت، مازال لها حوايجه بهزه تاع واحد اصدق، تاع واحد يعود sportif ومتقديزين. والسي الاخضر وحيي لي فيها الاخضر وسقط لي فيها كاع تينا الخرطولوجي. جماعة ايه هذه 37 مليون، ما فيها لا مساعدة لا والو، هذه سومتها طول 37، صبيغه ما فيهاش، حاجة الموتور والبواطه وال suspension نعطيك عليها قول وفعل من عندي. الرشاوه ما فيهاش، نوض واخطر وين طحت en panne يجيب الطارفه ديها الميكانيسي يعاود لها الموتور. هذه ال batterie زين، ال démarreur، الموتور والبواطه خير ربي، اللهم صل على الحبيب. هذه اللي جينا بها ذاك النهار في الليل، هذه 37 مليون، فيها سبيقه ما كانش، فيها واحد الفروه فقط، رويدات زينين وخيرات ربي. هذه 206 55 مليون، السبيقه فيها، السبيقه فيها، السبيقه فيها دائما حاضره، دائما حاضره السبيقه. الرود série جديد، موتور نعطيك ثاني عليها قول وفعل. الموتور، الموتور خير ربي، اللهم صل على الحبيب، موتور زين، الصبيغه فيها voile. السطحه mastic كذا، كلش فيها ال mastic، فيها الدهان، فيها الحديد، فيها الاخر، فيها كل خير الله يبارك. جدالاتها والقصعه l'arrière وال sachet التحتاني صافي، الفوق منا ومنا القطرة ما كانش. الموتور والباطا وال suspension وال série تاع الرود زين، القطرة ما كانش. المهم القطرة ما كانش، هذه اللي نقولها يا اخوي. تركب راك راكب في 206 عزيزي المشاهد. 75. ها اصبر نكملوا قبل ما إيه، كمل. هذه 55 مليون، هذه 75 مليون، فيها voile، فيها ضريبة في جدله من هيه، الميكانيك زين لاباس به، تمشي هايلة، تنوض تمشي خير ربي، اللهم صل على الحبيب. ما نقولكش جديد STDW ولا، انما موتور يمشي لاباس به. هذه راهي بالغاز، هاي فيها محرك 1.4 essence gaz. هاي هذا راهي عندنا هنا في عين وسارة، واللي تجي ترحب بكم. صح كاينه هذه سبيقه ما فيهاش الا واحد ال morceau من هي فقط. هذه 47 مليون عزيزي المشاهد، صلوا على النبي. هاي خيرات ربي، اللهم صل. خلوهم حويجه تاع طريق، هذه شماح فيها خفيفة كاع ما كانش، رانا ندوروا بحويجه فيها ال manteau منا لنا، هذا مسبوق على بر، كون تلقى فيها l'accident ما درنا والو. ادي عزيزي المشاهد ال matériel اللي نقول لك عليه، كون ما نعودش حاضر انايا ما تشريش، اشتري عليا انا كي نعود حاضر، باه كي نعطيك ال garantie نعطيه لك ها باه كي نبيع لك نعرف واش نقول لخويا. كي نبيع لك سيارة ونعود انا حاضر فيها حاسبني عليها، مانيش حاضر فيها مانيش صح. كاين هذه 150 مليون، كاين هذه 37 مليون اللي حاب يروح بها التمراست، الادرار، الورقله، البشار، الصحراء، ال1000 كيلو لهيه نعطي له garantie. من 1000 كيلو لهيه نعطي له garantie، من 1000 كيلو لهون ما نعطيلوش garantie. علاه؟ على خاطر مولاها نعرفو ومشينا بها احنا في الطريق، امشي بال cinquième doubler والله يعاونك، ربي يحفظكم ان شاء الله. هذا راهي عندنا هنا نيف الكلب هذه 125 مليون، عندنا لاتوس هذيك 105، كاين هذه 40 مليون. هذا من اسعار السيارة. الدام بها وين لانوس من هيه، الياريس من هاك، خير ربي اللهم صل على الحبيب. هذه 105 فيها ضريبة راهي وين لهيه، موتور باطا و suspension براد، خير ربي اللهم صل على الحبيب. هاي اللي حاب يعيط لنا مرحبا به. كاين هذه 150 مليون، هاي ربي يحفظكم ان شاء الله والسلام.